مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو الأخبار؟ اليوم جيناكم فيديو جديد. الصراحة الفيديو هذا مانو مضحك ونانو مقلب أو شيء. اليوم الفيديو هو راح يكون بدنا نحكي عن قصة اختطاف جيفارا العلي. جيفارا العلي امبارح نزل فيديو على اليوتيوب انه هو بده يسافر على اليونان، اتفقوا هيك من طريق اليونان بده يسافر على دولة ما بعرف شو ما حكوها. فحكوا مع مهرب وكذا على اساس ب5000 يورو، وهو قال للمهرب ب10000 يورو. بعدها سألهم انتم منين؟ قال لهم انه سوريين نحن. قالوا له العدد الاشخاص صبيين ويعني بنتين شابين. فقال لهم خلص انت ايش قد مصاريكم؟ اجى قال له جيفارا عليه 5000 يورو. فالزلمة قال لهم تمام. اتفقوا هني معه وعلى اساس انه بدي اقول له يحكي ولا. امبارح كان امبارح المساء مدري اليوم تقريبا، نزل فتح بث مباشر، فتح بث مباشر انه انا بطريقة لليونان شوفوا، يعني مشان يشوفوا البث المباشر. فانا ما كان عندي نت ما قدرت افتحه، ولا بعد شوي ولا عم شوف كل اليوتيوب بعمولوا انه اختطف جيفارا العلي ما جيفارا العلي. فتحت النت شفت على قناته، طبعا هو بس تعمل بث مباشر على قناة اليوتيوب، بس تعمل بث مباشر، بس عملت له انهاء للبث المباشر بينحفظ لحاله على القناة، تمام، بينحفظ على القناة هذا البث المباشر. ولا اجيت عم افتح قناته عم شوف، ولا عم شوف الفيديو انه شلون عم يعني هو عم يحكي وبردانين كانوا بالبرد وهيك، ولا بيجوا عالم مثل 300 العالم، مثل 300 العالم طبعا، واجوا عم يقوصوا يعني، والصبايا كلهم خافوا عم يقوصوا، عم يقولوا لهم بالتركي انه تسطحوا تسطحوا، ويعني اختطفوه. ان شاء الله يكون هو مقلب، ويعني في زلمه منهم قاعد بده يعمل له انهاء للبث المباشر، ما عم يعرف يعمل له، اجى فورا حد عمل هيك وحطه بجيبته. خليكم معنا بالفيديو، راح احط لكم مقطع بسيط من الفيديو مشان تشوفوا. سيم البرق. برد. يا عطرين. وينك يا دخل؟ وينك يا دخل؟ بردانين؟ بود طالع لي. طيب وانا بدي اطلع يا جماعة، الدنيا مطر، المشكلة الدنيا مطر قسما بالله. الشبكة كمان كثير ضعيفة يا جماعة. لك لا تقعدوا على الشناتي لا يختصر الاغراض، الله لا تقعدوا قاعد على الشنتاي كمان. إيه؟ لك قاعدين على الشناتي. وعليكم السلام، توصلوا بالسلامة. لك الله يسلمكم يا جماعة. البث تمام، لأنه المشكلة عم نستخدم الخطوط ونحن بعيدين عن اسطنبول شي 3-4 ساعات، فما بعرف إذا البث تمام أو مو تمام، بس الدنيا كابسة مطر. تمام، عافونا هون شايفين. هلا حكيهم انه لازم نقطع هذا النهر ونضل ماشيين، بس قال انه جاي group، قال استنوا هون نص ساعة ساعة جايين group، وبعد ال group قسما بالله برد يا جماعة، برد بس ما برد. بنعرف يا مدينتو كمان. لك توصلوا بالسلامة، لك الله يسلمكم يا جماعة، لك تسلموا تسلموا يا رب. دخيل ربكم. فإن شاء الله هلا يعني تقريبا بدك تقولوا على حكيهم، على حكيهم مثل ما حكوا تقريبا بدنا نقطع هالنهر ونضل ماشيين من 3 ساعات ل4 ساعات بنكون طبينا باليونان. Yes. جيفارا وين انت هلا؟ هلا يا جماعه نحن بعيدين عن اسطنبول 3-4 ساعات، بس المنطقه نسيت شو اسمها لانه اسمها صعب بالتركي. بردانة يا امي. بردانة؟ برد والله. اخ ربي يسعدكم توصلك، الله يسلمكم يا جماعه، تسلموا يا رب. الصوت تمام يا اخوان؟ الصوت تمام؟ يا تعبينا مي وطين ونشح يا الله. مين هدول؟ جيفارا مين هدول؟ يت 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 يت. يت. الفيديو اللي هلا حطيت لكم اياه انا والله العظيم شيء محزن يعني، والبنات كتير خافوا يعني، ويعني في معهم بنات، هذا اللي بخوف اكتر شيء. وان شاء الله يعني بدعي انه يكون حدا عامل له مقلب. بس هيك شيء يعني مستحيل يكون مقلب، لانه اسلحة وما اسلحة ومتلتمين، يعني ما معقول انه ضرب رصاص ويكون مقلب. واذا ما كان مقلب يعني ان شاء الله الله يرجع بالسلامة هيك يعني ويفك اسره كلياتهم. والله الصراحة يعني انا ما انه بحكي معه او كذا لجي viral عليه او شيء، لا، بس هو مرة اجى لهون على مرسين وتصورت انا معه وحكيته يعني هيك مرة مرتين بس. وهو زلمة كتير حباب، فمشان هيك انا حبيت انشر هذا الفيديو مشان اللي ما شافوه يشوفوه. وشكرا لكم لمشاهدة الفيديو، يلا السلام عليكم.